السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ما بقى والو الوطن، يسمحوا لي هذا الفيديو غادي يكون مزروب بزاف. معكم زكريا بويشا. كنت قلت لكم انني غندير فيديو اخر بحال ديال لاناليز على لي ميثود مهمين ديال الكومبلكس وديال لاغيتميتيك. في هذا الفيديو غنهضر على لي ميثود مهمين في الكومبلكس. الوغ بقاو معايا. ديما تنقول لكم انه تبغيو شي حاجه يسيفي انكم تمشيو لليوتيوب او حتى الفيسبوك وتمشيو وتكتبوا هذاك الشيء اللي بغيتو. فهنا غنديرو داير واحد ملخص اللي فيه كاع لي ميثود مهمين في لي نومبر كومبلكس. ياك تكتبوا هدا زكريا بويشا وغيط عليكم هذا. شوفوا هذا الفيديو هذا اللي فيه ساعه ولا تقريبا ساعتين. هذا ملخص شامل انا كاتبه على لي نومبر كومبلكس، حتى لي ميثود، حتى لي ميثود ماشي غير زعما الدرس، وانما لي ميثود. هذا كنصحكم تشوفوه لانه فيه لي ميثود الاساسيين. بالنسبه لي ميثود اللي هما الاساسيين ديال الاساسيين غنقولهم لكم في هذا الفيديو. اول حاجه خصك تكون عارف كيفاش تحل اون ايكواسيون دي دوزيام دوغري. تعرف تحل اون ايكواسيون دي دوزيام دوغري. كذلك اذا حطيت لك اون ايكواسيون دي تخوازيام دوغري حتى هي تعرف تحلها. بالمرات تيحطوا لك تخوازيام دوغري او اكثر، يسيفي انه تلقى واحد السوليسيون. فمثلا تعطيك اون ايكواسيون دي تخوازيام دوغري مثلا وتيقول لك montrer que l'équation admet مثلا une solution imaginaire pure. فانا خصك تبوزي اي كتعوضها في المعادله وكتحاول تلقى الاي شحال كيسبو، بالتالي كتلقى لا سوليسيون بارتيكولير او لا كيعطيوك لا سوليسيون. كيقول لك montrer que مثلا اي est une solution ولا montrer que 1 est une solution. فبالتالي ملي كتلقى ديك السوليسيون نسميوها مثلا الفا، كتشد هذيك ليكواسيون هذاك البولينوم دي تخوازيام دوغري وكتحاول دير له ديفيزيون كيديان على اكس موان الفا، وكتلقى انه كيسوا اكس موان الفا فاكتور شي حاجه اللي هي دو دوزيام دوغري. وبالتالي هذيك ليكواسيون اللي كانت دو تخوازيام دوغري كتحول لدو زيكواسيون، وحده دو بروميير دوغري الاخرى دو دوزيام دوغري. هذيك اللي هي دي دوزيام دوغري كدير ليها دلتا، وهذيك اللي هي دي بروميير دوغري كتحل مباشره. وبالتالي كتكون حليتي ليكواسيون كومبلكس. من بعد ليكواسيون كومبلكس كيقدروا يعطيوك شي اسئله بحال كتب هاد العدد سو لا فورم الجبريك، ولا كتب هاد العدد سو لا فورم تريغونوميتريك، ولا سو لا فورم اكسبونونسيال. دونك خصك تعرف دير هادو كاملين، وهادشي كامل دخلتو في داك الملخص. كنصحك عاوتاني تشوف واحد الفيديو، مشي اليوتيوب ولا فيسبوك، تجي هنا غتقلب على واحد السلسله سميتها بريباراسيون اكزامان ناسيونال. بريباراسيون دير على بريباراسيون كتب هدا زكريا بويشا، قلب سلسله هي بلاي ليست. المهم هذا فيديو واحد من انا بغيت البلاي ليست كامله ما لقيتهاش. المهم دخل غير لاشين بحال هكا غادي تلقاها هنايا في السيكسيون ديال سونس مات. هي هادي فيها باج فيديو، هادي فيها وطنيات. اوكي فيها وطنيات، انا نديرها هكا كبيره. لاحظوا معايا هاد هما جوج فيديوهات ديال الكومبلكس. نبدا بالاول. هاد الفيديو الاول فيه كيفاش تحل اون ايكواسيون دي دوزيام دوغري. ماشي فوالا كنشرح كيفاش تحل ليكواسيون دو دوزيام دوغري. شوفوا هذا الفيديو فيه 41 دقيقه وكنطبق على ناسيونال. انا كنشرح لكم وكنطبق على واحد الناسيونال. كذلك فوالا خصك تعرف بزاف ديال لي تكنيك، منهم انهم تكتب شي عدد لا فورم اكسبونونسيال، لا فورم الجبريك، ولا فورم تريغونوميتريك. دونك خصكم تكونوا عارفين هاد القضيه. كذلك من بين لي فورميل خصكم تكونوا عارفين المهم لي فورميل دو لير، علاقات اولار اللي كيعاونوكم يعني تشدوا مثلا شي عدد بحال هذا هو 1 بلس اكسبونسيال اي شي تيتا. تقدروا تكتبوا لا فورم اكسبونونسيال بانكم كتعاملوا المهم العلاقه اللي هي جينيرال. انا نعطيها لكم دابا. انتم صدفه كنقلب باش نوريكم هاد العلاقات، ولقيت انني البارح درت لايف مع لي سونس مات وخدمت معاهم بهاد العلاقات، فبالتالي غنوريكم هنايا. فوالا مثلا عطاونا هاد العدد زد 1، هاد العدد زد 1 وقالوا لنا نكتبوه سو لا فورم تريغونوميتريك ولا اكسبونونسيال. فلاحظوا اننا هاد العدد شوف كيفاش رديته.
رديتو على شكل المهم كان ان موان اي ام، رديتو ان موان المهم هاديك الام راه هي اكسبونسيال اي تيتا عطاوها لنا في ليكزارسيس، و تيتا عطاوها لنا في المحصورة ما بين بي سور دو بي. هما نشوف نوريكم من بعد رديتها على هاد الشكل هذا. شوفوا على هاد الشكل هذا اللي هو كنعملو باكسبونسيال اي تيتا ان بلس تيتا دو سور دو، وكيعطينا هاد الشكل، و ابخي كيعطينا دو اي سينوس فال. وإلا كانت عندنا بلوس، إلا كانت عندنا اكسبونسيال اي تيتا ان بلس اكسبونسيال اي تيتا دو، فهذا كنديروه نعملو عاوتاني باكسبونسيال اي تيتا ان بلس تيتا دو سور دو، ياك كنعملو بها غتعطينا في الجهة الأخرى دو كوس تيتا ان موان تيتا دو سور دو. هما هاد العلاقات راكم عارفينهم، أنا كنذكركم بهم يعني. واللي بغا يشترك في البريباراسيون ليكزامان راه التسجيل مازال مفتوح، غتلقاو المعلومات في لا ديسكريبسيون. المهم كما كتشوفوا هنا كنخدموا بهذيك لي فورمول و الفورمول دو لاغ، حيت لي فورمول دو لاغ هما اللي كيعطيونا دو اي سينوس و دو اي كوسينوس. دونك خصكم تكونوا عارفين لي فورمول دو لاغ. شنو هما لي فورمول دو لاغ؟ بحال دابا مثلا هادي كامله هي دو اي سينوس ديك الزاويه، لانه لا فورمول دو لاغ هي هادي اكسبونسيال اي تيتا موان اكسبونسيال موان اي تيتا، هادي كتسوى دو اي سينوس تيتا، و اكسبونسيال اي تيتا بلس اكسبونسيال موان اي تيتا كتسوى هادي دو كوسينوس تيتا. هادي سي لا فورمول دو لاغ، لان ولا لي فورمول دو لاغ هما هادو صافي، لان هذا ماشي شرح وانما كنلخص. فهاد العلاقات هما اللي عاونونا مثلا باش نكتبوا هاد العدد سو لا فورم اكسبونسيال. فهنا كتبنا هاد العدد على شكل اغ فوا اكسبونسيال اي تيتا. هنا خصنا نتاكدوا ان هاد الموديل هو بوزيتيف، بالتالي كنخدمو دوك لي زونكادغومون ايتترا بوزيتيف. كنلقاو ان العمده ماشي محصور ما بين موان بي و بي، حيت العمده خصو يكون محصور ما بين موان بي و بي لاغيمون ما لقيناش، فبالتالي نقصنا دو بي وبالتالي استنتجنا لا فورم اكسبونسيال اللي هي هادي. كاين بزاف ديال الحاجات اللي خصكم تكونوا عارفينهم، منهم هاد لي فورمول سون تري امبورطونط خصكم تكونوا ضابطينهم. من بعد هادشي كيجيو les transformations dans le plan, les transformations complexes dans le plan, يعني rotation, homothétie et translation. هادو كامل خصكم تكونوا عارفين لي فورمول ديالهم و الاسئله اللي دايرين عليهم. دابا انا كنقول لكم شنو داكشي المهم، وانتم سيروا شوفوا الوطنيات اللي فيهم بحال هاد الاسئله وخدموا وعاودوا خدموا سيروا الوطنيات قلبوا على بحال هاد الاسئله وخدموا. اوموتيسي كيقول لك مونطري كو هادي سي اوموتيسي، ولا مونطري هادي سي روتاسيون، ولا هادي كومبوزي ديال اوموتيسي روتاسيون للاشاره. هادشي اللي درت عليه بداك الملخص اللي قلتو في الاول ديال الفيديو وشرحتهم. وهاد لي ترانسفورماسيون نعطيكم واحد الفيديو شرحتهم فيه، مشيو لاشين يوتيوب ياك. في هاد البلاي ليست اللي قلت لكم نيت بريباراسيون اكزاماسيونال غتمشيو لهاد الفيديو الثاني هذا، هاد الفيديو الثاني. في هاد الفيديو الثاني رانا شرحت لكم فوالا هما لي ترانسفورماسيون كنشرحهم لكم ا0 يعني تكون مجلج ما فهم حتى حاجه غتفهم هنا، فهمت؟ وكنطبق على اكزامان ناسيونال. اوكي، والنشاط والضحك، فهمتي؟ تنشطوا وتضحكوا وغادي تقراو. اوكي دونك ابليكس على وطني، بينت خدمت على لي نوسيون تريغونوميتريك اللي هما ديال بلاتي. دابا انا هضرت على لي ترانسفورماسيون دون لو بلان ياك، تفهموهم مزيان ايتترا. ولكن مازال واحد الحاجه اخرى، هادي بارتي ديال لي ترانسفورماسيون. بقات واحد البارتي اللي هي داكشي ديال الهندسه. تيقول لك مثلا مونطري ان هاد لي بوين سون الينيي، شرحت بين ان النقاط مستقيميه. مونطري كو سي بوين سون كوسيكليك، شرحتها في داك الفيديو، شرحت الينيي في داك الفيديو. مونطري كو هاد تريونغل اي ايزوسيل، montrer que le triangle est équilatère, montrer que le triangle est rectangle, montrer que est un معين، مثلا معين ولا مربع ولا كاري ولا باراليلوغرام ولا كاع الاشكال الهندسيه خصكم تكونوا كتعرفوا لهم. واحد بي دي اف بارطاجيتو في جروب واتساب، ونقلبوا غير في جوجل هكا شوفوا كيفاش تلقاو دي بي دي اف اللي فيهم هاد القضيه اي حاجه كيفاش تمونطريها. المهم دوك الاساسيين اللي مشهورين راه هضرت عليهم في داك الفيديو، كنتمنى انكم تشوفوه. اللي بغا شي كونتوني اللي هو دو بلوس هادشي اللي قلت لكم، يعني دي زيكزاماناسيون اخرين كوريجي، راه ديجا كنقول لكم ديما انه كاين لا بلاتفورم اجي تفهم اكاديمي اللي داير فيها لي كور اللي هما سوتيان اون لين. ف
كاين واحد السلسله اللي هي بريباراسيون على ليكزامان ناسيونال اللي لحد الان وصلت فيها 46 ساعه ديال الوطنيات. فوالا هما كتشوفوا هنا الاناليز لي دو فونكسيون في الكومبلكس وحتى في لي ستركتور و اريثميتيك. لي ستركتور ما عندكمش هاد العام. المهم كلشي كاين هنا غادي تلقاوه. كذلك كاين لي زوتر كور اللي بغا معلومات اكثر على كيفاش يتسجل ايتترا، المعلومات كاين في الديسكريبسيون. واللي بغا يتسجل راسو من هنا يمكن له يخلص اون لين لا كارت ديالو ويتسجل. من غير هذا الشيء اللي قلت لكم في هذا الفيديو شحال دابا 10 دقائق، من غير هذا الشيء اللي قلت لكم في هذه 10 دقائق راه ني با امبورطون. الا طبقتي هذا الشيء اللي قلت لك وعرفتي كيفاش تخدم به وخدمتي الوطنيات وطلقتي يدك، سوا سيغ و سيغتان بلي ان شاء الله ما غتوحلش الكومبلكس. ان شاء الله حتى نتلاقاو في الفيديو ديال لاغيتميتيك طون زد. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو. اللي بغى يتسجل في الكور مع اللي يشوف الديسكريبسيون كما قلت لكم. وكنتمنى لكم التوفيق وما تضيعوش الوقت. سير تراجع، انا قلت لك سير تراجع، يلا سير دابا يلا.